سعد لي مساكم شباب، كيفكم مش الحال؟ اهلا وسهلا فيكم بفيديو مراجعه جديد. وطبعا اكيد شباب بهذا الفيديو في عنا مراجعه على افضل ميكسر اقتصادي اللي هو الفايف فاين اس سي 3. فعلى شباب قبل ما نبلش لا تنسوا اشتركوا بالقناه، تفعلوا زر الجرس، وكمان لا تنسوا تحطوا لايك للفيديو. فلا خلونا نبلش بالمراجعه. فطبعا شباب اكيد اول شيء خلونا نبلش بالانبوكسنج او نفتح العلب. طبعا في عندي هلا انا هون حاليا علبتين. اول وحده هي اللي لونها مثل ما انكم شايفين بني، مكتوب عليها شعار الشركه اللي هو الفايف فاين. بهالعلبه موجود الكيبل الخاص بالاكس ال ار لحتى انه اوصل المايك اللي موجود هون جنبي على اليسار وعلى ايدي اليسار اللي هو المايك الكي 688. طبعا اكيد رح اوصل هذا المايك مع الميكسر اللي هلا كمان رح نعمل له انبوكسنج وكمان نطالعه من العلبه. اما على شباب خلونا نفتح العلبه الخاصه بالميكسر اللي هو الميكسر فايف فاين اس سي 3. طبعا اول ما تفتح العلبه بتلاقي قدامك الكتيب المانيوال جايد يعني اللي بدلك انه شو هو هذا الميكسر وشو بيعمل وشو المميزات يلي فيه. فضروري جدا انك تقرا هذا الكتيب. وطبعا اكيد بعد ما انت تفتح العلبه بتلاقي هون قدامك الكيبلز او الكوابل الضروريه لهذا الميكسر، مع انه كمان الميكسر بذات نفسه. فاول شيء خلونا نبلش بالكيبلز الخاصه بهذا الميكسر. طبعا هذا اول كيبل هو اهم كيبل اللي هو راح يوصل لك الطاقه على هذا الميكسر اللي هو بيجي كمان من الطرف يو اس بي اي، مع انه كمان بيصير يو اس بي سي اذا بتفكه من هون من فوق. فهون في عندك ميله يو اس بي اي يو اس بي سي، مع انه الميله الثانيه هي اليو اس بي سي يلي بتوصلها بالميكسر لحتى انه تعطيه طاقه ويشتغل الميكسر. وساعتها واكيد هذا الميكسر فيك توصله يا اما على بي سي يا اما على ماك يا اما على ايباد اذا عندك ايباد، يا اما كمان على تليفون اذا عندك كمان تليفون فيه منفذ يو اس بي سي. اما لشباب خلونا ننتقل للكيبل الثاني او الكابل الثاني اللي موجود معنا كمان داخل البوكس او العلبه الخاصه بالميكسر اللي هو الكيبل الاي يو اكس من الطرفين، لحتى انه اذا انت في عندك مثلا بدك تشبك جوالك على الميكسر وتعطي صوت للميكسر فيك تشبك من ميله للتليفون وميله على الميكسر يا اما سماعات او شغلات ثانيه. هيك خلصنا بنكون نحن من الكوابل الموجودين مع الميكسر. هلا خلينا ننتقل للميكسر ذات نفسه، وهذا هو الميكسر اللي هو الفايف فاين اس سي 3 مثل ما انكم شايفين اللون الاسود اللي انا اخترته. طبعا اكيد مثل ما انكم شايفين هون تحت العلامه ميد ان تشاينا. اما على شباب خلونا ننتقل للمنافذ الموجوده بهذا الميكسر. خلينا نحكي عليه هون منفذ شو هن. طبعا اكيد كالعاده اول منفذ اللي معنا اياه على اليسار اللي هو اليو اس بي سي، هذا هو المنفذ الباور او الطاقه الخاصه بهذا الميكسر. اللي بعده هو اللاين اوت. طبعا اذا انت في عندك سبيكرات وبدك تطالع الصوت من الميكسر للسبيكرات بتحط هذا المنفذ او بتشك السبيكرات بهذا المنفذ. اللي بعده هو منفذ الهيدفونز، اذا في عندك سماعات بدون مايك هذا المنفذ لهم لحتى انك تراقب الصوت وتسمع صوت المحتوى اللي انت عمال تشغله. اللي بعده هو اللاين ان، اذا انت حابب انك تضيف للستريم تبعك اغاني من جوالك او ايبادك فيك تشبك جوالك او ايبادك بهذا المنفذ اللي هو اللاين ان. اما المنفذ اللي بعده اللي هو الهيدسيت، طبعا هذا اذا انت عندك سماعات في إلهم مايك بدك تستعمل المايك الخاص بالسماعات فلازم تشبك سماعاتك او الهيدسيت بهذا المنفذ. وطبعا اكيد في عندك هي السويتش اللي بتقلب بين الدايناميك والكوندنسر، يعني نوعيه المايك اللي انت عمال تستعمله شو هو لحتى انه تقلب النوعيه بهذا الزر. اللي بعده واخر شيء معنا هو منفذ الاكس ال ار لحتى انه توصل المايك تبعك اذا بيدعم اكس ال ار انه بيدعم انك تشبكه عبر كابل الاكس ال ار بهذا المنفذ الموجود هون بالميكسر. وهدول هن جميع المنافذ الخاصين بهذا الميكسر. اما شباب خلونا نوصل الميكسر ونجمعه مع بعض وخلونا نشوف شو هي المزايا يلي فيه. اما شباب مثل ما كنتم شايفين هلا حاليا وصلت الميكسر على المايك اللي هو الفايف فاين كي 688، وهلا حاليا عم بوصل الميكسر كمان وكل العده كلها على الايباد تبعي. واول ما اشبكه ببلش يضيء الميكسر مثل ما كنتم شايفين الاضاءه بلشت تشتغل كلياتها بالميكسر، وهذا دليل على انه الميكسر اشتغل مع العدادات اللي فيه كلياتها. وبلش الار جي بي اللي شكله كمان حلو انه كمان يعطي تمويهات. واكيد في كمان ار جي بي موجوده تحت الميكسر كمان بتضوي لحتى تعطي جماليه للطاوله تحته، يعني تحت الميكسر على الطاوله حتى يعطيك جماليه زياده. اما يا شباب خلونا ننتقل للمزايا يلي فيه لهذا الميكسر، مع انه كمان هون في عندي شويه اغراض فيك تشيكها يعني او تحطها داخل هذا الميكسر توصلها في مثل هي السماعه مثل كيبل الاي يو اكس وغيره من هدول الامور. اما يا شباب خلونا ننتقل للمزايا الخاصه بهذا الميكسر. طبعا شباب مثل ما كنتم شايفين هذا الميكسر فيه له هدول الازرار كلياتهم الموجودين هون حوالين السلايدرات الموجودين بالنص. في عندنا 4 سلايدرات ولا راح نشرح عن كل سلايدر شو هو او لا شو بيعمل او مسؤول عن اي صوت. اول شيء في عندنا السلايدر اللي على اليمين هذا المسؤول عن اللاين اوت. اذا انت شابك هذا الميكسر بسبيكرات خارجيه هذا السلايدر مسؤول عن مستوى الصوت اللي خاص بالصوت اللي طالع من السبيكر اللي واصله على الميكسر. ففيك يا اما تكتم الصوت هيك تنزله للاخير بصير للاخير واطي، يا اما ترفعه للاخير وهيك ساعتها بيكون الصوت اعلى شيء بيطلع من السبيكر. وطبعا اكيد في زر الميوت تحت لحتى انه تعمل كمان ميوت لهذا الصوت بسرعه بدون ما انك تنزل السلايدر لتحت للاخير. ففي عندك زر ميوت وفي عندك سلايدر لحتى تتحكم بالصوت اللي خارج من الميكسر على السبيكرات يلي انت موصلهم على هذا الميكسر. ففي عندك حريه كبيره بخصوص هذا الموضوع انك تتحكم بمستوى الصوت الخارج من الميكسر. اما شباب خلونا ننتقل للسلايدر الثاني اللي موجود على يسار السلايدر اللي حكينا عليه هلا اللي هو هذا السلايدر مهم جدا، لان هذا السلايدر هو المسؤول عن الصوت الخاص
خاص بالمحتوى اللي انت شابك عليه الميكسر. يعني اذا انت شابك الميكسر على الايباد بحالتي انا، او على البي سي، او على الكونسول ان كان بلاي ستيشن او اكس بوكس، فهذا الصوت هو المسؤول عن الشيء اللي طالع من هذا الجهاز اللي انت واصله عليه. يعني مثلا انه هون حاليا بدي اتحكم بهذا الصوت بالميكسر على الايباد لحتى انه اشوف انا او اتحكم بالصوت الطالع من الايباد اذا بدي اياه يكون واطي ولا عالي، واذا بدي اسمع انا هذا الصوت بشبك السماعه بمنفذ الهيدفون لحتى انه اسمع هذا المحتوى. يعني انت هون بهذا السلايدر حرفيا اذا انت مشغل جيم عم تلعب جيم، فهذا السلايدر مسؤول عن مستوى صوت اللعبه يلي انت مشغلها ان كان بالاجهزه اللي انا ذكرتها، او اذا كنت مشغل ميديا اللي هي انه مثلا يوتيوب، اذا كنت مشغل اي شيء ثاني، فهذا السلايدر اللي موجود على اليسار السلايدر الاولاني المسؤول عن صوت المحتوى ككل من انت الجهاز اللي شابكه عليه. اما الزر الموجود تحت هذا السلايدر هو المايك مونيتور، يعني مراقب الميكروفون يلي عندك انت. اذا شغلته لهون لهذا الزر ساعتها هون فيك تسمع صوتك انت وعمال تحكي عبر المايك، وتشوف اذا انت صوتك طالع منيح مو منيح كذا، لحتى انه تراقب هذا المايك شلون اداؤه داخل التسجيل او داخل انت الستريم وقت انت تعمل ستريم. اما السلايدر اللي بعده شباب هذا المسؤول عن اللاين ان او الصوت الداخل على الميكسر، يعني صوت ثانوي للميكسر او للمحتوى اللي انت عارضه. يعني مثلا انت مشغل جيم على البي سي عندك او على الايباد او على الكونسول، اذا انت حابب انك تضيف موسيقى خفيفه على الستريم تبعك تشبك جوالك او ايباد عبر منفذ اللاين ان الموجود هون للسلايدر هذا تبعه، وهيك ساعتها انت فيك تحط موسيقى مع اللعبه اللي انت عمال تلعبها. فهذا السلايدر هو مسؤول عن هذا الصوت الثانوي اللي انت بتضيفه على الميكسر، وهيك ساعتها انت اكيد عبر هذا السلايدر فيك تتحكم بمستوى صوت هذا الشيء اللي داخل على الميكسر لحتى ينعرض بالستريم. كل ما عليته اكثر كل ما علي الصوت الخاصه بالموسيقى اللي انت ضايفها على الميكسر او على الستريم بشكل عام او على التسجيل اذا انت كمان عم بتسجل فيديو. فهذا السلايدر يا اما انت بتعلي يا اما بتوطي، معه كمان في الزر الموجود تحت اللي هو الميوت مباشر بيعمل كتم لهذا الصوت اللي داخل على الميكسر واللي طالع على الستريم كمان. اما اخر سلايدر معنا يا شباب هو المسؤول عن شده صوتك انت اللي طالع من المايك او الجين الخاص بالميكروفون يلي عندك. يعني انت كل ما عليت هذا السلايدر اكثر كل ما زاد مستوى صوتك من المايك او اللي طالع من المايك. يعني انت هون حرفيا صوتك انت وطالع من المايك قديش مستوى الصوت تبعه هذا السلايدر مسؤول عنه. عليته للاخير صوتك بيكون عالي من المايك، نزلته لتحت صوتك بيصير واطي اللي طالع من المايك. وطبعا اكيد في عندك زر خاص بيعمل ميوت مباشره لهذا الصوت. يعني اذا انت عامل السلايدر لفوق على الاخير وعامل ومظبط امورك لمستوى الصوت وبدك تعمل كتم لصوتك بتكبس هذا الزر مباشره بينعمل كتم للمايك، وهيك ساعتها ببطل يطلع صوتك من المايك. اما شباب خلونا نحكي عن الازرار الموجوده جوانب هدول السلايدرات. اول زر معنا هو زر الار جي بي الموجود فوق على اليمين اول واحد. طبعا مثل ما شايفين على حاليا الار جي بي عم بيتغير هيك اللون هيك على حوالين الازرار كلياته. اذا بتضغط عليه بيصير انه كل الازرار كلياتها بتكون لون واحد وبتبلش تتغير شوي شوي. اذا بترجع بتضغط عليه مره ثانيه كمان نفس الشيء بيصير، بس انه كمان بيكون ستاتيك اكثر يعني ثابت اكثر للون. اذا بترجع بتضغط عليه كمان مره ثانيه فهون هيك ساعتها كل مربع بيصير لون ويبلش يتبدلوا الالوان على كل مربع من مربع. بترجع بتضغط عليه كمان مره ثانيه وهيك ساعتها بصير لون ثابت فقط لون واحد اللي هو هلا حاليا لون احمر. طبعا اكيد انا راح اخليه احمر بما انه ريد. اللي بعدها كمان هون عندك كمان باقي الالوان كمان بتكون ثابته. بينما اذا هلا انت ضغطت عليه ضغطه مطوله كمان لهذا الزر بيطفي لك الار جي بي كلها على بعضها. يعني انه هيك ساعتها اذا انت ما بتحب الار جي بي فيك تضغط عليه ضغطه مطوله وهيك ساعتها بتطفي الار جي بي كله على بعضه. اما شباب خلونا ننتقل الكبسه اللي بعدها اللي هي التشينج فويس او الفويس تشينجر اللي هو مغير الصوت او مبدل الصوت. فاول شيء في عندك صوت الميل اللي هو هلا حاليا هذا هو صوت الميل يعني ذكر. اللي بعده في عنا صوت الفيميل يلي هو هلا حاليا هذا هو صوت انثى. اللي بعده صوت الروبوت اللي هو هلا حاليا هذا هو صوت الروبوت. اللي بعده صوت المونستر او صوت الوحش. اما اللي بعده في عنا صوت البيبي اللي هو هلا حاليا هذا هو صوت البيبي. واخر شيء معنا صوت الالدر او الكبير بالسن اللي هو هذا هو صوت الالدر. اما شباب الزر اللي بعده هو مثل ما كنتم شايفين هون كاتبين كاستم بي او هدول الاربع ازرار الاي بي سي دي هن ازرار بتقدر انت تسجل فيهم صوت او مقطع صوتي مدته 15 ثانيه لاي شيء بدك اياه انت. وهيك ساعتها بس انت تسجله لهذا الصوت بهدول الاربع ازرار او باي زر من هدول الاربع ازرار اللي انت بدك اياه هون، ساعتها فيك ايمت ما بدك بس تضغط ضغطه وحده على هذا الزر هيك ساعتها انه بيرجع بينعاد هذا الصوت. ولحتى انك تسجل صوت عبر هذا الزر كل عليك انك لازم هذا الزر تضغط عليه ضغطه طويله وتضل ضاغط عليه لهذا الزر لمده 15 ثانيه لبين ما لحاله يطفي الضوء الابيض حوالين هذا الزر. وهيك ساعتها انه خلص انت هيك بتكون نهيت مده التسجيل. وهيك ساعتها بيتحفظ هذا التسجيل داخل هذا الزر وايمت ما بدك بس تضغط عليه ضغطه واحده بيرجع بيطلع هذا التسجيل اللي انت سجلته. طبعا اكيد بيضل هذا التسجيل دائم حتى اذا فصلته من الكهرباء، حتى اذا فصلت عنه الباور اي شيء بيضل هذا هون مسجل هون الفويس اللي انت عملت له تسجيل بهذا الزر او باي زر من هدول الاربع ازرار الموجودين هون A B C
دي. اما للشباب حاليا ضل معنا اخر زرين اللي هن ال 48 في والالكتريك. خلونا نحكي اول شيء عن ال 48 في. طبعا هذا ال 48 في اللي هو 48 فولت، اذا انت عندك مايك كوندنسر بيتطلب هذا الكم من الفولتج، كل عليك انك تشغل هذا الزر وهيك ساعتها انه المايك اللي عندك بصير اموره طيبه لو زلوت. بس اذا انت المايك اللي عندك ما بيتطلب 48 فولت فلا تشغل هذا الخيار لحتى انه ما تسبب ضرر للمايك اللي عندك. اما اللي بعدها في عندنا هو زر الالكتريك اللي هو اوضاع صوت جاهزه مثل الاوتو تيون، يعني اذا حابب هيك تعمل اوتو تيون لصوتك ففي عندك اوضاع كثيره، في عندك تقريبا شيء 12 وضع فيك تغير بيناتهم بهذا الزر اللي هو الالكتريك. فكل ما تضغط عليه بيتغير المود او الوضع، ففي عندك مثل ما قلت لك 12 وضع فيك تغير بيناتهم. واذا بدك ترجع للوضع الطبيعي بدون هذا الاوتو تيون كان عليك انك تضغط عليه ضغطه مطوله وهيك ساعتها بيرجع صوتك للصوت الطبيعي. فبس شباب هذا كان شرح تفصيلي لهذا الميكسر اللي هو ميكسر 5 فاين SC3، مع انه كمان شرحت لكم مميزاته، الازرار اللي فيه، السلايدرات، المنافذ كمان اللي فيه. فهذا كان شرح شامل لكل الامور الموجوده بهذا الميكسر، مع انه كمان حكيت لكم عن خامات التصنيع اللي هو كله بلاستيك، بس انه بلاستيك نوعيته ممتازه. فاداؤه لهذا الميكسر خصوصي اذا انت صانع محتوى جديد وبدك ميكسر كمان ببادجت معينه رخيصه، فهذا الميكسر هو بفيدك. يعني انت حاليا بلشت ستريم جديد بدك هيك اشياء بادجت تكون خفيفه على الجيبه، ففي عندك هذا الميكسر سعره جدا مناسب، مع انه كمان بيعطيك اداء جدا ممتاز وكمان سريع. كل عليك انك بس تشغل هذا الميكسر وكل شيء بيكون جاهز منه وفيه، ما في سوفت وير على البي سي لحتى انه والله تفوت بتعقيدات الزياده. فهذا الميكسر هو بوابتك للستريمينج اذا انت لساتك جديد وبادجت ومن هالامور هي. فبس شباب هذا كان كل شيء معنا لهذا الفيديو. برجع بذكركم لا تنسوا اشتركوا بالقناه، تفعلوا زر الجرس، وكمان لا تنسوا تحطوا لايك للفيديو. كان معكم حسن ريد جيمنج، مع السلامه.